نعلنوا الجهاد ضد المغرب، ماشي ضد الشعب المغربي، يعني ضد المخزن المغربي، يعتبر جهاد لانه رانا نحاربوا في اليهود اللي راهم يقتلوا في خاوتنا في فلسطين. كما نقولوا فلسطين جاتنا بعيده، ضربوهم في الحدود تاعنا. يعني اي واحد يتعدى الحدود احنا نعتبروه ويموت جندي جزائري شهيد في على النظام المغربي، نظام صهيوني، نعلن الجهاد. خي بغلي، خي بهدلتنا، لا français لا عربية لا قبيليه لا شاويه لا تركيه، ما تحسن والو، ما فيك ما يصلح. تبون بهدلت بينا ورخصت بينا. الاعلام في الجزائر عفسوا، بصح انتم الاعلاميين الرخاص، انتم الاعلاميين المرخص اللي رخصتوا برواحكم. هكذاك مليح عليكم الرخص، مليح لكم الرخص والطحين، وهكذاك انت الشعب الجزائري مليح ليك واش راه اللي راك عايشه، حاشا اللي ما يستاهلهاش. هكذا اللي لازم la prochaine fois كي قلنا لكم ما تمدولوش الشرعيه. فات لي ولا président، خلاص، دوكا عنده 5 سنين، دوكا الا يا يستقيل يا يعاود يولي الحراك. الناس تقول الله غالب ما عندناش واش ناكلوا. اي واش راح نقول لكم انا؟ واش راح نقول لكم؟ اهضروا مع الكلب تاع بوتفليقه، تاع الخراي بوتفليقه، كيف كيف هو كي بوتفليقه تبدل برك، نحى بوتفليقه وجا تبون، نفس العصابه. الحلقة الثانية تاع العصابه، قلنا لكم ضده وقلنا لا للانتخابات، وعقبوه حطوه مع كمشه تاع جنرالات المرتزقه. على بالنا باللي تبون خضرة فوق عشاء، بصح هو كان جا راجل موش طحان، كون normalement ترمينهم. قال اخويا انا ما نجيش، عيطوا لك رئيس، اخويا ما نجيش. حطوك رئيس وعلى بالك بلي راك خضرة فوق عشاء، يا خويا ارمي la démission تاعك، على الاقل نشهد لك التاريخ. انت non، انت مستحليها، انت مستحليها، خرجت وليدك من الحبس ودخل في ولاد الناس للحبس وراك ماكل وشارب وقاعد. على بالنا باللي الجزائر ما تسقمش مادام الشعب راضي بهذا الذل. عندي ما ندير لكم انا خاوتي. الحكومة راهي ما على بالكم، ما على بالهاش بكم، ولادهم راهم هنا. الحكومة تاعنا zéro، الدولة تاعنا zéro، كاع ال zéro في ال zéro. كلكم رجال وحرار وقولوا قولوا الصح. هيا رفعت الجلسه. البلدان تتمنى أن تقضي حياتك ثم تدفن فيها. قال المدينة المنورة، ثم أردف والجزائر المنورة، ثم أردف والجزائر المنورة. قطعه المذيع، قالوا المدينة المنورة نعرفها، الجزائر المنورة قال الناس تتمنى تدفن فيها، إذا نحن نتمناو نحياو فيها ثم ندفن. إذا لكم الفخر، وليس كل ما يعرف يقال. معناه نحن في خندق واحد، علينا أن نكتم الأشياء ولا نهولها، لأن البعض سيستعمل التهويل إلى أفعال أخرى. هل تبون بعد تبون شرعي؟ جا من الشرعية الدستوريه؟ هل جا من الانتخابات؟ راه كراكوز، كراكوز كيما الخيط هذاك و poupée تحت. اللي ما يعرفش معناها كلمة كراكوز، هي في صباعك هذاك اللي مداير الخيوط ومن تحت مداير لعبه من تحت يحرك لها في يديها ورجليها، يمشيو فيه الجنرالات كيما المرخص. كاينين بزاف يخرج يقول لك هناك صراع اجنحة في الجزائر، توجد صراع. واش من صراع اجنحة تاع نمي؟ ما كان لا صراع اجنحة في الجزائر لا والو، ما كان لا صراع اجنحة في الجزائر لا والو. كان جناح تاع القايد وجناح تاع التوفيق. جناح تاع القايد هذاك خلصوا معاه، كملوا معاه، بقى الجناح تاع التوفيق مسيطر على جنقريحه ومسيطر على تبون القراقوز. هذا ما يحدث في الجزائر، ما كان لا صراع اجنحة. من ينتظر، على خاطر كاينين بزاف لاعبين حراكيين وخارجين ويقول لك انتظر ان هناك حرب طاحنة بين الاجنحة. ما كان لا اجنحة لا نمي في الجزائر اخاوتي. كاين جنرالات تاع التسعينات راهم مسيطرين على الوضع وعلى النظام الحاكم في الجزائر، راهم مسيطرين. الدولة العميقة الحقيقية، يعني الكبابيل تاع المخابرات، راهم مسيطرين على الجزائر ومسيطرين على الرئاسة، مسيطرين على الأركان، مسيطرين على الوزارات كامل مسيطرين، يعني راهم عافسين عليهم بالصباط. كل الناس تعرف كنا راغبين فيه مع بعض. بالله غالب انا ما نقدرش نمشي معاه. علاش؟ تجتمع في بيت وكذا وينور له. قول لي علاش؟ علاش؟ تفاصيل ما نقدرش ندخل فيها. اسرار.